السلام عليكم صحاباتي، نهاركم مبروك وربي يعطيكم راحة البال وين ما كنتم. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. انا ça va الحمد لله. قبل ما نبداو في la vidéo تاعنا ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبداو في الفيديو تاعنا الشيرات ما تنساوش ال j'aime، واللي اول مرة تشوف قناتي ما تنساش الاشتراك في القناة باش تكبر العائلة تاعنا ان شاء الله، وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل الجديد ان شاء الله. كي راكم الشيرات خبروني عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو. توحشتكم وراني شوفوا خطرات نحط لكم ما نطولش، وخطرات الشيرات راني نطول عليكم بصح ماشي بزاف الشيرات، راهي 4 ايام 3 ايام l'essentiel شيرات. المهم كيما تعرفوا هاد الايامات هكا فيهم التعب، فيهم الوقاف وكل شيء، سواء مع الدراري ولا مع malgré راهم vacances، بصح من يكونوا vacances هذاك هو التعب. المهم شيرات لهنايا كيما راكم تشوفوا حطيت ال tapis تاع الصاله. كنت في الفيديو اللي فات بارطاجيت معكم قلعت التفريشه غسلتها وكاع. نهار واحد اخر درت نهار تاع ال tapis، قلت لكم دائما انا نقسم قضياني ما نديرش كلش في نهار واحد. نهار درت الصاله التفريشه غسلتها قلعت لها كاع المخايد وكاع، ونهار قضبت هذا ال tapis. راه عندي tapis تاني واحد اخر بصح كبير شيرات فيه 4 مترات، شي غسله راني خمم عليه. المهم راني مخلياتو ما راش موسخ بزاف، زعما قادرة كاع نفرشه normal، بصح انا قلت حتى نغسلو ونخليه، انا ما نفرشهش بزاف. غسلت هذا الصغير، نبغي هذا الصغير يجيني ساهل يجيني خفيف، même الاخر جاي كبير النشار تاعو لازم كنت نقارع سما يحمى الحال، وهذا هو وقته باش ينشف لي. وهذا سما نغسله ونديره يتعصر، نخليه كيما هكا يقطر ونديره يتعصر في الماشينه، ننشره كي نقولوا ننشره الصباح عشية ندخلو نلقاه ناشف. المهم لهنا كيما راكم تشوفوا حليت الطاقة، هذيك الغبرة اوه قتلتنا ديك الغبرة، وانا عندي الحساسية غير سكتو صاي شيرات تسيبوني غير نقيس في الماء غير نشمخ فيه الارض غير باش هذيك الغبرة هكا ما تطلعناش. الطاقة كانت مغبره عفوا، الطاقة قلت لكم كانت مغبره، قست كاع الرغوه هكا وعاود قست هكا ما صافي. دخلت هذوك les plantes، شوفوا دوك les plantes شيرات دخلتهم، من بعد كي جيت نرجعهم تخيلوا صاي باقي لي تنشيفه التالية وطيح les plantes من يدي، ما صورتها لكم شي كنت منيرفيا شنقول لكم، ما خلاتش في الارض مع التراب تاعها شتو كحل ويلصق يا ودي غير سكتو صاي. بغيت نبكي وصاي، قلت زعما مع الكمال قال لك حتى عاودي تسيقي. المهم حكيت كاع الارض. تبغوا هادو الروتينات هكا نحفزوكم، روتينات الصيفية. شوفوا نبغي هكا هذيك الشمس هكا داخله ونفار عالمه ونحك والرغاوي، نبغي شيرات نبغي نبغي نبغي. واحد الخطرة كنت عند اختي شيرات، هي جاية من برا، كانوا عندي كواغط جاية والله عيانه شيرات. هي كي وصلت لل quartier تاعنا لقيت وحده دايرة الرغاوي نقول لكم سايلين كاع في الزنقة وتحك. هاي شوف قلت لها كي راكي غاية لابس، ودخلت قلعت حجابي وفرعت الماء وبديت نحك. غيرتني، يغيروني انا هاد الروتينات ويغيروني هكا اللي يديروا الرغاوي ويديروا ما تامنوش عقلكم. نبغي بزاف هكا هاد الروتينات الشيرات. لهنايا كيما راكم تشوفوا قلعت ليزار تاني، درته غسلته درته في الماشينه يدور. لهنا جيت نبلع الطاقة باش الغبرة هكا شوية ما تدخليش الغبرة، وخرت هذوك les plantes هكا باش ال rideau ما يتوشيهم شي، خليته غير شوية طالع وبلعت. ما طيقش نخليها محلولة parce que malgré كان واحد الهواء بارد ما تامنوش عقلكم، وكنت قنطانه كي حليت الطاقة واحد الهواء عجبني، بصح ما نطيقش نخليه parce que ما رانيش دايرة ليزار. سما هوت ال rideau هكا خليت غير شوية وبلعت الطاقة تاعي باش ما نبانوش، راكم عارفين شيرات. المهم الا هنايا جيت نبارطاجي معاكم خبز منفوخ بزاف شباب وبنين وناجح ويجيكم خاوي من الداخل، وديروه في العيد ان شاء الله وترافقوه مع المشاوي ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا درت الكاس تاع السميد رقيق، كاس تاع الحليب، وكاس تاع الماء دافيين، مغرف تاع الخماره معمره، ومغرف ممسوحة تاع السكر. خلطتهم لهنايا، خلطتهم مليح مليح، ونخليهم واحد 10 دقائق هكا حتى تتفاعل لنا الخماره تاعنا. غطوا عليها ماذا بيكم باش بالخف مع راها الحمان وكاع بالخف تتفاعل كيما راكم تشوفوا. خليتها واحد 10 دقائق وعاودت وليت ليها. même هذاك السميد تاعنا الحبة تاعو هكا تنحل باش ما يديلكمش الوقت تاع الدليك. سما باش ن éviter الدليك تاع السميد نديرو هاد نخمرو هكا. عفوا شيرات. لهنايا زدت له الفارينه وزدت له مغرف صغيرة تاع الملح. نقعدو نزيدو في الفارينه تدريجيا، وراني نلم غير بالمغرف هكا حتى تتلم لي العجينة تاعي. عاد لهنايا زدت الفارينه ودخلت يدي. لموا كاع العجينة تاعكم، خلوها طرية وتتلاصق في اليد الشيرات باش يجيكم الخبز خفيف. ما درتش الزيت كما شفتوا، نخليها شوفوا وقت اللي خليتوها، انا خليتها قولوا واحد الساعة، تخلوها ساعة ساعة ونص كيما خليتوها، وقت اللي كيما نقولوا قعدت غاية تجيكم شابه. لهنايا كيما راكم تشوفوا زدت لها 2 مغارف ولا 3 تاع الزيت. اللي بغات ديرهم من الاول ديرهم من الاول، بصح كي ديروهم هكا مع التالي كيما نقولوا وتدلكوا تجيكم العجينة تاعكم طرية، même الخبز تاعكم يجيكم طري ماشي العجينة. اقعدوا تدخلوا كاع هذاك الزيت كيما راكم تشوفوا كيما راني ندير هكا، ونعاونوا رواحنا لهنايا بالسميد parce que العجينة تاعنا كيما راكم تشوفوا تتلاصق بزاف في اليد. نجيبوا السميد نرمضوا كاع هكا العجينة، ونجيب خدمي باش نقطع العجينة تاعي، ولا جيبوا coupe-pâte. انا coupe-pâte اللي كانت عندي راجلي دار بها l'andouille. مازال ما نهود ننساها، مازال ما شريتش واحدة اخرى، راني غير بالخدمي هكا معليش. المهم هكا مع ال potager ديريهم هكا كويرات. انا دارت لي 8 تاع الخبزات، بصح خبزه شنو نقول لكم كبيرة، عييت نعمر فيها وما بغاتش تعمر. اللي تبغوا هكا تصغروا شوية الخبزة دير لكم حتى 12 خبزه 14 خبزه. اللي يديروا هكا ميني كيقولوا لهم mini panini هكا غير صغيرين، دير لكم حتى 16 خبزه. وحلوهم هكا ovale كيما راكم تشوفوا. دائما عاونوا رواحكم بالسميد، كل ما تلصق لكم في ال potager ولا في الحلال ديروا سميد الشيرات. شكون شو كنت نقول لكم، كي نهضر بزاف نتفكر كاين اللي خلوا لي les commentaires يقولوا لي تهضري بزاف. نبغي نفهمكم، اللي عجبتها هضرتي تقعد، اللي ما عجبتهاش ديري mute وشوفي. اللي ما عجبهاش كاع الفيديو تخرج normal، ما راني مسيفه على حتى وحده تتفرجني. l'essentiel شيرات لهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما خمرت هنايا طفات تليفون شيرات. طيبتها النص طيبته في الكوشة باش نكمل بالخف، ونص طيبته في الطاجين. تخلوها تخمر وتدوها طيبوها عادي. هذه المرحلة تاع الطياب ما صورتها لكم الشيرات وتنتفخ لكم وكل شيء. تجي واحد الخبز ما شاء الله. ولهنا نروحو نديرو la sauce اللي ترافقوها مع المشاوي. عندي واحد yaourt nature، ماشي واحد، واحد ونص، ماشي واحد ونص، زوج واحد ونص فرماج. شوفوا سما درت زوج yaourt nature ودرت كارو ونص تاع الفرماج، ودرت الملح ودرت الزيت، درت قوطي تاع الياغورت سما واحد معمر ونص واحد اخر تاني، ونطلعوها بال mixeur. ديروا الحرور، درت الحرور والملح، واللي تبغي المعدنوس الثوم تقدروا تزيدوا لها الشيرات. شوفوا واحد la sauce ما تشبعوش منها، خير من المايونيز. انا وحده من الناس نبغيها اكثر من المايونيز، تجي ما تقهمش هذاك ال yaourt nature يخليها هكا منعشه، تجي بنينه بزاف الشيرات. شهيتكم في الجنة، جربوها وديروها في العيد ما شاء الله غادي كاع تعجبهم، ورجعوا لي الخبر. شوفوا النتيجة تاع الخبز اللي درناه ناجحة 100%، يجي خاوي شيرات من الداخل غير تاع شوا وتاع كبادي. المهم شوفوا شيرات لهنايا نحل معاكم الخبز هذا اللي كنت طيبته في الطاجين، وهذه اللي كنت طيبتها في الكوشة. في زوج ناجحين، تبغي ديريها في الكوشة تبغي ديريها في الطاجين، كيما تبغي انتيا. لهنا درت هذيك la sauce. شوفوا هذه la sauce مهما تكثري منها ما تقهم ما والو، جاية بنينه وخفيفة. درت البطاطا اللي كنت قليتها، عمرت انايا كاع بالبطاطا. من بعد كنت قليت الكبده، كل انا درت اليوم بالكبده. تبغوا viande hachée، تبغوا ديروا مرقاز، تبغوا ديروهم شوفوا شيرات غير ب frites omelette. وفرماج، يجو بنان. انا des fois ما يكون كاين والو نديرهم هكا les sandwichs frites omelette و fromage، يجو ما شاء الله بزاف بنان. شوفوا les sandwichs تاعي كيفاش جاو يشهوا، شهيتكم في الجنة شيرات. هذه هي la vidéo تاعي لنهار اليوم اللي وصلت حتى لهنا. ما تنسايش ال j'aime وال partage. ما بقى لي غير نقول لكم نبغيكم، نموت عليكم.